كوكو، السلام عليكم. كي دايرين خوتي خواتاتي؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير واموركم مزيانه وكل شي 5 كيما ديما، وبالخصوص بالخصوص الصحيحه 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 تاج فوق رؤوس الاصحاء. بصح والله والله اللي عنده صحيحته عنده كل شيء. اللي عنده الصحيحة ديالو عنده كنز الدنيا، عنده مال الدنيا، عنده كل شيء. انا من هادي ما عمرني مرضت، ما عمرني وقعت لي شي حاجه. هادي كانت شي حاجه صغيره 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 بزاف وفين وصلت. ايوا واش غنقولوا الحمد لله. لا يصيبنا الا ما كتبه الله لنا، وهادشي اللي كاين. وشكرا لكم، شكرا لكم بزاف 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 على التحفيزات ديالكم وعلى الاهتمامات ديالكم. الامر ديالي كتسولوني صحاباتي صحابي، كتدخلوا عندي القناه، كتدخلوا عندي الخاص، كتسولوني من باب المحبه، من باب الاخوه، من باب الصداقه. شكرا لكم، شكرا لكم بزاف. الله يخطيكم. هادي قلتوا لي هذه هي يعني فين وصلت الحاله ديال يديا. كتسولوني ديما وكتقولوا لي فين وصلت الحاله ديال يديك. فوالا، كتقولوا لي ما كتشاركيش معنا لي فلوق كما كنتي كديري معنا. فعلا ما بقيتش كندير لي فلوق كما كنت. لي ظروف دي ظروف لي ظروف، جري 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 جري. الناس تجري راهم غادي يقدروني وغادي يتفهموا. اجري كي داير. الله يهدينا الله يهدينا الله يهدينا من هذه الدنيا كتجري وحنا كنجريو من موراها. والله العظيم راه ماشي حياة، ماشي حياة، ماشي حياة. الله يهدينا. هو اننا نحاولوا نوفروا وقت راسنا، وقت نفسنا، ونفسنا اللي ولينا غادي نعي كنجريو نجريو نجريو. ما شاء الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم شكرا لكم كي ديما كي ديما كي ديما على التحفزات ديالكم ليا، على التشجيعات، على الحب ديالكم ليا، وعلى الولف اللي ولفت معاكم. تا انا ولفتكم، وليت كنحس بكم جزء من عائلتي، وربما اكثر اكثر اكثر، لان واحد الاحساس ربي اللي كيعلم به، ربي اللي كيعلم به. ولهذا الله لقينا مع ما احسن منا، الله يعرفنا مع معارف الخير ان شاء الله بحول الله. مهم جيتكم، هذه اول مره غادا تكون على القناه ديالي ان شاء الله بحول الله. غندير هكا تجربه وغادا نشوفها كيفاش غادا تكون. الى صدقات ليا مزيانه وشفتها بان كانت عندها واحد القابليه من جهه المتتبعين والمتتبعات ديالي، ان شاء الله بوركوا با نبقى نديرها دائما ان شاء الله بحول الله. وهذا هو، جيتكم بواحد اللعيبه اللي هي سهله مهله، غادا نجربها معكم من بعد ملي ندخل للدار. دابا ساليت الخدمه ديالي، جيت الحصه ديالي ديال الكيني ان شاء الله، وغندخل نيشان للدار وغنشارك معكم هاد اللعيبه. كيما ديما ما عنديش سميات ديال شي حوايج، كنقول لهم اللعيبات ما عندنا ما نديرو، اللهم نقولوا اللعيبه ولا ما عندنا ما نقولوا حتى حاجه. فوالا. المهم هانتوما شفتوا الحاله ديال اليد ديالي فين وصلت مع هاد الكيني. ما شاء الله تبارك الله عليه، كيخدم مزيان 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 مزيان. هذا كيدير ليا هادي راه الاشعه راه بحال الشمس، هادي في عوض الشمس. انصحكم يا الناس اللي كيتوفر عندهم الشمس ديما، استمتعوا بالشميشه وخليو العظيمات ديالكم ياخذوا الشميشه، الفيتامين دي اللي هو انا الحمد لله ماشي عندي، ما عنديش المونك ديال الفيتامين دي، ولكن في هاد الحاله هادي كنحتاجو الشمس، يعني العظومه كيحتاجوا الشمس. دابا هاد لاباري اللي كيدير ليا هادي راها الشمس. الشمس مع هادوك النضيضرات، تخيلت راسي غمات عينيا وتخيلت راسي راه انا في البحر، البحر بحر. المهم انا غنشارك معكم دابا هاد اللعيبه وغادا تنفعكم، عاد تنفع بالخصوص الناس اللي كيخدموا وكيبغيو شي حاجه سريعه بالزربه يديوها معاهم الخدمه، الناس اللي كيقراو، الدراري اللي بعدوا على والديهم ومولفين بمواتهم ديما كيوجدوا لهم وكيصاوبوهم. كلكم غتحتاجوا هاد الفكره صحيه وسريعه مفيده. هذا هو. يلا خليكم معايا تشوفوا. يلا دابا خليكم معايا ندير هذيك الاكله اللي قلت لكم غنصوبها، كتنفعني في الخدمه بزاف بزاف. ها نتوما الفليفله
هادشي اش قلت لكم فاش غنحتاج الفلفله، انا غنوريكم فاش كنديرها مليحه بوحدها اللي كندير معاها، لان المليحه كتساعدها باش كتصهد، كتجي شويه مرخيه. هي الحلاوه ديالها في هذاك اللعيبات اللي غندير هي انها تجي مرخيه. المهم مليحه وفليفله، وكنسد عليهم هكا باش هذاك البخار ديالها كيصهدها وكتسهل في الطياب ديالها صافي. وهنايا عندي الدجاج اللي فرتته، هو اللي كنت طيبته قدامكم سمحوا لي، في الماء، بخرته في الماء ولا ما عرف، سلقته في الماء ولا ما عرفش كيقولوا له. المهم راه وريتكم الطريقه. درت معاه شويه د الثومه، درت معاه شويه القزبر ومعدنوس ومليحه وبزيره هكا باش تسلق. وهنايا غادا نحتاج المايونيز كما وريتكم، وغنحتاج الفرomاج كل واحد وعلى حسب الفرomاج اللي عنده، نقصوا شويه البوطه. كل واحد فرomاج اللي واجد ديروه، ماشي ضروري هادشي اللي عندي انا. وهنا غنحتاجوا هاد اللعيبات ديال هاد الخبيزات، هاد الوريقات خبيزات سميوهم كما بغيتو، المهم هي النتيجه كي غتكون. هذا هو، هانتوما ملي كتصهد هكايا حتى كتلوى كتولي زوينه، صاهده نقولوا لها حنايا. وكنزيد عليها شي شويه ديال البزيره هكا، كتعطي واحد اللذه زوينه بالبزيره هكذا. وكنزيد عليها شي شويه ديال زيت العود، ما كنكتروش هكا. وكنخليها تزيد مازال تصهد، تزيد مازال ياكو. ودابا نزيد في العافيه. عرفتي وعلاش كنزيد في العافيه؟ باش هذيك المريقه اللي طلقات، هذاك لاصوص اللي طلقات كينشف، وملي كينشف باش ما يقطع ليناش الوريقه فين نديروها هكذا. ماذا بينا نزيدو شي شويه، نخليوه يسهر شي شويه، غير شويه ماشي بزاف. المهم ها هي الفليفله ديالنا ملي صهدات وتشحرات، ودابا راه ناضيه مصوباها مزيان. غدا نوريكم اشنو غندير بها. هادو هما الوريقات اللي غنحتاجو. شفتوا هكا كندير لا مايونيز، هكذا. كنجي كندير الفليفله ديالي حتى هيايا. كتعجبني الفلفله الحمراء، كتعطي واحد النكهه، كتعطي واحد اللذه غزاله. هذاك الشيء علاش كنخلط الفليفله الحمراء مع الفليفله الخضراء. هو كتجي هكذا، كنديرهم على هذا الشكل هذا، يكونوا طوالين واخدين الشكل طويل. فوالا هكذا. كنجي كندير هذا ديالي، هذا لو بلون دو بولي، الصدر ديال الدجاج. وريتكم الطريقه باش حضرته هكا. كنعمرهم الصدر ديال الدجاج، وكندير الفرomاج حتى هوايا كنصوبو بهذه الطريقه هذه. عرفتي كيجيو رائعين زويونين، وكينفعوا بالنسبه لواحد اللي كيمشي يخدم ولا شي حاجه، كينفعوا بزاف. هكا غنزيد شويه ديال الموزاريلا حتى هي هكا. فوالا ايوا. وكنجيو على اللمولاتي، كنجيو كنطويوهم على هاد الشكل، وكنقلبوا على القطيبات فيها ها هما كويك. فوالا ايوا. وكنسدوهم بهاد العويدات هكذا، وكيجي الشكل على هاد الشكل، والشكل يشكل شكلا جميلا. فوالا كنسدهم بهاد الطريقه، وكنشدهم
بالعويدات الكوردون. فوالا كيجيو على الطريقه هذه. الليل على الليل الطنجة يا العليا، الطنجة عالية بميليها. يا رب ما كنعرفش نغني ولكن كنحماق نغني. فوالا كنعاودو نفس الطريقه اللي درت في الاول. او كنجيبو المقيله ديالنا وكنديرو فيها هاد اللعيبات. فوالا شويه شويه من الحاجه. تريريريرير. فوالا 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 هكذا. كنجيب عاوتاني البيض ديال الدجاج، الصدر ديال الدجاج. فوالا ولكن اللي عنده الهريسه حار هذا يديرو كيجي زوين حتى هوايا. اللي عنده شنو اخر اللي كيعجبو لي صوص، اي صوص ديروه في البلاصه ديال لا مايونيز. ديروا اي صوص كيعجبكم، الحار هذا لا موتارد، اي صوص كيعجبكم ديروه. انا كيعجبني نوبه ندير شويه د الحار، ولكن دابا ما عنديش. نورمالمون الحار كيجي مع هادشي رائع رائع يا سلام. فوالا وغنكملوا بنفس الطريقه حتى غنسالي هذاك الشيء ديالي كامل. فوالا هادو هما اللعيبات ديالي اللي حصلت عليهم في الاخر، وانا غنوريكم كي غنديروا ليهم من بعد. داكوغ نمشي نوجد حاجه اخرى ونرجع لكم. ايوا دابا شنو غادي ندير باش غيتكالوا هاد اللعيبات اللي صوت؟ خصنا ندير شويه السوبه. غندير فيها شويه الكراطس ياكو وجدتهم على بكري. شويه ديال البروكولي، البروكولي غندير فيها هاد المكور بشراوط صغيور ديال بروكسل، وغندير فيها البورو بوافرو ياكو هكا. ما كنقطعوهم بطريقه عشوائيه. هذا اللفت لما يطيشه حتى هي شويه د الخيزو صافي. ميطيشه وحيده، اللفت جوجات صغيورين والخيزو وصافي. دابا غنديروا العطريه لاله مولاتي. كنديروا الكركومه. داكور اوني داكور بوغ سا. كنديروا السكنجبير. انا ما عنديش هذيك هزي معلقه وديري القياس وحطي هذاك الشيء بريستيج وهذه، لا هذاك الشيء عشوائي كيجي لذيذ يا سلام. لذيذ بزيره. ما كنكثرش بزاف لانها شويه حاره عندي ومليحه. وناكلوا صحي ان شاء الله بحول الله. ردوا البال شنو كتاكلوا وزويته بلديه. ايوا غنخليهم يتشحروا شي شويه. ندير لهم هكذا نخليهم يتشحروا شي شويه. من بعد كتشحر شي شويه كنزيد عليها الماء سخون وكنسد على كل شيء وكنخليه واحد ما كاملاش ربع ساعه. كيكون كلشي طاب 10 دقائق، كيكون كلشي طاب كلشي واجد. وهذيك الساعه العشيوه واجده ناضيه كلشي صحي. ردوا البال شنو كتاكلوا كما قلت لكم البنات الدراري خالاتي عماتي الجيران كلشي ردوا البال اشنو كتاكلوا. ردوا البال اشنو كتاكلوا. كلوا صحي، كلوا الخضره، كلوا الخس، كلوا لي سالاد. حيدوا لكم من الزيت، حيدوا لكم من الدهنيات، حيدوا لكم من داكشي كامل. تكسبوا ان شاء الله الصحه ديالكم وما عمركم تشكيو من شي حاجه. ديروا بحالي وغتهرس لكم غير يديكم، ما يوقع فيكم والو. ايوا هذا هو. ايوا واش غنقول لكم، سديت لاكوكوط ديالي وعاودت حليتها. نسيت البطاطا الحلوه باش كتجي لا سوب واعره رائعه. البطاطا الحلوه حتى هي كنزيدها.
كنت عواله نديرها ولكن نسيتها، معليش هذاك الشيء ما طابش. ايوا هذا هو، انا كنضحك الله ينجينا وينجيكم يا سيدي ربي الحبيب، حتى حاجه ما توقع فيكم ان شاء الله. انا تهرست لي يديا ان شاء الله بحول الله، دابا تجبر ودابا ترجع كيما كانت ان شاء الله بحول الله. حتى حاجه ربي يحفظكم ويحفظ كاع البشريه يا سيدي ربي الحبيب. هذا هو. مهم نسدو على كوكوتنا مره ثانيه بعد لحظات ان شاء الله. انا رجعت لكم باش نقول لكم كيفاش غندير هاد اللعيبات. غندير شويه زيت البلديه، شويه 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 شويه، ونخليه يسخن غير شويه، يسخن ما يسخنش بزاف. ايوا وغنجيبو ديك اللعيبات ديالنا اللي وجدنا قبيله. هانتوما شفتوا كي جاو هكذا. انا غندير القياس ديالي باش غادا نتعشى. فوالا هكذا وهكذا هكذا، وكتنقص عليهم العافيه، كتنقصوا عليهم العافيه فوالا. وفي نفس الوقت هما كيطيبوا وانا غنستغل الوقيته باش غندير لا سوب ديالي هكذا. ما نقول لكمش، ما نعاود لكمش، وكله صحيه. انا ما كيعجبنيش نميكسيها حتى كتولي رطبه. اعتذروا على العطب ديال يديا كضرني، كنقدرش ندور هادي. فوالا عرفتي جايه رائعه، ما نقول لكمش رائعه يا سلام. غنزيد فيها الزبيته البلديه شي شويه، بام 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 بام. انا الزيت البلديه والزمن طويل. فين الغلاقه؟ اين انت يا الغلاقه؟ اها. وغنجي هنايا غادي نقلبوا اللعيبات ديالنا هكذا. معليش ما حسبت ليهمش الوقت مزيان. عرفتي كيجيو غزالين غزالين، شهوه منهم كيجيو غزالين كيحمروا وهكا عشيوه خفيفه ظريفه، وكينفعوا حتى اللي غيدي معاه يدي معاه ولا تدي معاه الخدمه ديالها، كينفعوا الصراحه. انا بحال هكا كنديرهم مره في 15 يوم، كنديرهم باش كنبدل كل مره اشنو كناكل في الخدمه، كل مره اشنو كندي معايا، ما كنبقاش لاصقه في حاجه وحده. هذا هو. فوالا البنات، ها هي النتيجه باش سالات. هذه هي العشيوه ديالي كما شاركتها معكم. هادو هما اللعيبات اللي صايبتهم، هانتوما كيجيو غزالين كيحمقوا شهيوه منهم. وهذه هي لا سوب ديالي، هانتوما حتى هي ما نقول لكمش لذيذه يا سلام يا سلام. ما شهيتكم وكلها خضيره، وكيقول لك بات خفيف، كل خفيف وبات خفيف. مهم. وهذه ما تنساوش، هذه اللي بغى ما يشوفش الطبيب وبغى يعيش خفيف ويعيش صحيح ياكل التفاح بالخصوص في الليل. يلا نخليكم تهلاو في راسكم. شكرا بزاف بزاف ليكم كما ديما، وربي يحفظكم وشهيه الجميع ان شاء الله بحول الله، وخيركم في داركم كما كنقول لكم. باي باي عليكم قبولاتي الحاره.